وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين. وبعد، ايها الحضور الكريم، طاب ممشاكم وطبتم ونزلتم اهلا وحلكم سهلا. جمعيه الامام ورش تشكر لكم حسن استجابتكم لدعوتها لحضور هذه الامسيه الختاميه لموسمها القراني الذي امتد خلال سنه كامله متعدد ومتكامل. لا ندعي أنفسنا أن هذا تحقق بجهدنا، صحيح بذلنا بعض الوسع وبعض الجهد، ولكن التوفيق من الله تبارك وتعالى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. نشكر كل الشركاء بدءا بالمندوبية الإقليمية للشؤون الإسلامية والمجلس العلمي المحلي وكل جمعيات المجتمع المدني التي تتسع شراكتنا معها سنة بعد أخرى. المسير قدم أسماء هذه الجمعيات ولا بأس أن أذكر ببعضها، وأعتذر إن نسيت أحدا منها. نشكر الفرع الإقليمي للجمعية المغربية لأساتذة التربية الإسلامية الذين نتشرفوا بتنظيم مسابقة هي الأولى على المستوى الإقليمي هذه السنة لفائدة تلامذة المؤسسات الثانوية الإعدادية. نشكر جمعية بكسا لكفالة اليتيم، هذه الجمعية النشطة التي تعرفونها من خلال نشرتها. أبت إلا أن تمد يدها الكريمة إلى الجمعية وهي تعمل على أن تملأ جانبا لهؤلاء الأيتام الذين تعطرهم، ألا هو جانب حفظ القرآن الكريم وتعلم قواعده. نشكر جمعية آفاق الثقافية، نشكر جمعية خير يوسف الذين تجمعنا بهم شراكة عمل. نشكر حركة التوحيد والإصلاح التي نظمنا معها مؤخرا مسابقة في تجويد القرآن لفائدة أعضائها ومنخرطيها. وسننظم بشراكة معهم أيضا أمسية قرآنية رمضانية في قليل الأيام بعد 15 يوما بالضبط. نشكر كل الجمعيات التي قد أكون نسيت بعضها. نشكر الهيئات الرسمية، نشكر المجلس البلدي، ونشكر المجلس الإقليمي، ونشكر كل الداعمين وكل المحسنين وكل الأفراد وكل الهيئات الرسمية والشعبية التي تتعامل وتتعاطف وتسند وتدعم وتشجع وتنخرط في عمل هذه الجمعية. وما حضوركم المكثف إلا دليل عربون وفاء ليس للجمعية بل لكتاب الله عز وجل. ينبغي أن يكون هذا المعتقد واضحا في أذهاننا، أن ننخرط وأن ندعم وأن نقف وأن نقبل بقوة وكثافة على كتاب الله عز وجل، فهو الحصن الحصين وهو الملاذ الأمين وهو السراج المنير والصراط المستقيم. الشكر موصول لجميع من حضر ومن تأخر بعذره، وقد أخبرنا بأعداد الكثيرين، فالشكر للجميع، فجزاكم الله خيرا عنا كل خير. جمعية الإمام ورش هي جمعيتكم، فهي منكم وإليكم، ونجاحاتها هي بفضلكم. نفتخر ونعتز غاليا وعاليا أن بدأت ثمار الجمعية تينع وتظهر للجميع. قبل سنة بدأت ثمرتين كريمتين بالظهور بثمرات هذه الشجرة الطيبة الكريمة، ألا وهما إلياس الباح الذي ختم كتاب الله عز وجل، وحنان الجاي التي شرفت الجمعية بل الإقليم بل الشهر في تمثيلها في مسابقات وطنية، وما مسابقات مواد التي تقدمها القناة الثانية إلا خير دليل على ما أقول. هذه الشجرة المباركة لن تتوقف في أن تقذف إلينا بثمراتها الحلوة والمباركة. هذه السنة أيضا إحدى رائدة الجمعية وهي الأستاذة ربيعة ركبي
ختمت ختمتها الأولى على يد شيخنا الأستاذ سعيد مستطيع، مشكور. وتعدكم الجمعية أن تقدم لكم ثمرات حلوة يانعة أخرى في مستقبل السنوات. سنكون مع النجوم المضيئة وكوكبة أخرى من الرجال والنساء سيختمون كتاب الله عز وجل، وهذا مفخرة لنا جميعا وهذا مكسب لنا جميعا، نحمد الله عز وجل عليه ونسأله أن يعرفنا نعمه بدوامها وأن لا يعرفنا إياها بزوالها، فالشكر لله تبارك وتعالى ولكم أيضا. هذا الموضوع الذي استمعنا إليه في هذه الفقرة الثانية من فقرات هذا الحفل، لعلكم لاحظتم أنه كان يقرأ برواية حفص وليس برواية ورش. إنه الطفل محمد أمين والعين، وهو طفل مقيم في أمريكا، إنه مغربي أصيل يقيم في أمريكا. ولذلك نفتخر ونعتز أن نقدمه لكم كنموذج من الأبناء، وأيضا من خلاله أسرته المحافظون على دينه المتمسكون بدينه في ديار الغربة وفي ديار الأرض. كل الفخر والاعتزاز بأمثال هؤلاء، والجمعية تستقبل كل سنة خلال العطلة الصيفية أبناء المهاجرين وتضع لهم برامج تناسب وضعيتهم وتناسب إشكالاتهم من أجل أن يتعلموا ما يتيسر لهم من كتاب الله عز وجل. فالحمد لله على هذه النعمة، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق كل المسلمين في ديار المهجر لكي يكونوا رسلا للإسلام، رسلا لبلدانهم ينشرون خير هذا الدين وينشرون دعوة الإسلام. اللهم آمين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.